السلام عليكم أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في قناة أطباق شرقية. طبقنا لهذا اليوم هو نوع من المعجنات يسمى بالكعك. هي وصفة سهلة جدا واقتصادية، وجميع المكونات متوفرة لدينا في المنزل، وهو يعني نوع من المعجنات لذيذ جدا، يمكن أن نتناوله مع الفطور أو مع الشاي. المقادير هي 3 أكواب من الطحين، ونصف كوب من السكر، نصف كوب من الحليب الدافئ، و3/4 الكوب من الزبدة المذابة، يعني قالب زبدة حوالي 250 غرام، وبيضة واحدة، وملعقة صغيرة من الملح، وملعقتان صغيرتان من الفانيلا. نستخدم أيضا السمسم. السمسم ليس لديه كمية معينة، نستخدم حسب الرغبة، يعني حوالي كوب ونص إلى كوبين. نبدأ الآن بالعجن. الطحين الذي نستخدمه في العجن هو الطحين الأبيض الذي يستخدم دائما في الحلويات والمعجنات، يسمى أيضا بطحين الصفر. وكما ذكرنا في البداية نستخدم 3 أكواب من الطحين. نضيف إليها الزبدة، بسم الله الرحمن الرحيم، ثم نضيف الملح والفانيلا ونمزجها جيدا حتى تتجانس. طبعا الحليب كما ذكرنا لدينا نصف كوب من الحليب، ويكون حليب دافئ أو فاتر. نضيف البيضة ونضيف السكر، كما ذكرنا نصف كوب من السكر. نلاحظ بأن العجينة جافة نوعا ما، فنبدأ بإضافة الحليب بالتدريج. قمنا الآن بإضافة كمية الحليب بأكملها، يعني نصف كوب حليب، ونستمر بالعجن. نضيف بعض السمسم للعجين لكي يضيف السمسم طعما لذيذا للكعك. طبعا كمية السمسم المستخدمة هي حسب الرغبة. نلاحظ أن العجين تلتصق باليد، فنضيف لها القليل من الطحين، يعني كمية بسيطة جدا، رشة من الطحين، حتى تكون العجينة متماسكة. الآن أصبحت العجينة جاهزة. بعد أن أكملنا عملية العجن
نضع هنا ملعقتان طعام من السكر مع نصف كوب من السمسم، ثم نأخذ القليل من العجين. طبعا عملية تشكيل العجين أيضا حسب الرغبة. بعد أن نقوم بتشكيل العجين نقوم بوضعها بخليط السكر والسمسم، ثم توضع في صينية الفرن. نقوم بعمل شكل آخر، مثلا نقوم بعمل هذا الشكل. الآن كما تلاحظون أعزائي المشاهدين انتهينا من عمل الصينية الأولى من الكعك، وسنقوم بعد قليل بوضعها في الفرن، مع العلم بأن هذه الكمية من العجين تكفي لعمل صينيتين من هذا الحجم. أعزائي المشاهدين نقوم بوضع الصينية في الفرن على درجة حرارة 150 درجة بالنسبة للفرن الكهربائي، ولمدة 40 دقيقة، ويفضل ملاحظتها بين الحين والآخر. هذا هو الشكل النهائي للكعك أعزائي المشاهدين، وكما تلاحظون اللون الذهبي الجميل والشكل الشهي. هذا هو الشكل النهائي للكعك، وكما ذكرنا سابقا يمكن تقديمه مع الشاي أو القهوة أو العصير، وألف عافية. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمكم لنا، اتركوا لنا تعليقاتكم واقتراحاتكم، وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.